سلام سلام حبيباتي، وش راكم؟ نتمنى كامل تكونوا بخير ومرحبا بكم على قناتي في هذا الفيديو جديدة. و bien sûr اذا عجبكم le contenu تاعها donc ما عليكم غير تخلوا لي j'aime و commentaire شباب كيما نتوما. انا كيما راكم تشوفوا كنت مع petit déj ودوكا حبيت ن aérer شوية البيوت تاعي. انا راني حليت ال porte-balcon تاع le salon وكما راكم تشوفوا راهي ولات شوية شتا، وجزت الكوزينة باش ندير هكا شوية تاع ménage لرمضان ان شاء الله. انا هاد la marque تاع Force Express اللي نستعملها pour nettoyage de la cuisinière، c'est vraiment vraiment efficace. وما ديروش برك على صوتي parce que راني شوية مريضه. انا الكوزينة قلبتها كامل parce que حبيت نغسل كامل المواعن تاعي، même si ما فيهاش بزاف تاع la poussière ولا، بصح voilà، c'est psychologique à l'approche du mois de carême. كي يكون رمضان قريب لازم كامل نديروها، راهي voilà، c'est quelque chose qui coule dans notre sang، ما نقدروش ما نديروهاش. donc même si ما كانش بزاف الغبار، donc الحالة راهي نقيقيه الحمد لله، بصح قلت وعلاش لا نوض ونديرها كامل. donc انا فرغت كامل ال placards تاوعي وغسلت كامل la vaisselle تاعي ووليت باش نديرهم في بلاصتهم. دوكا حبيت نشارك معكم واحد الوصفة اللي رايحة بزاف بزاف تعجبكم. عندي ملعقة كبيرة نتاع السكر مع ملعقة كبيرة نتاع خميره، نضيف عليها كاس نتاع ماء يكون دافي، نخلط كامل le tout، نزيد عليهم شوية نتاع فرينه كيما راكم تشوفوا باش برك يصيب la levure تاعنا تصيب بواش تتفاعل، فهمتوني؟ donc نخلوها 10 دقائق، une demi-heure، une heure de temps، donc على حساب نتوما اذا راكم مزروبين ولا لا. لا، انا خليتها un quart d'heure. انا نضيف عليها 3 معالق نتاع الزيت، donc الزيت تكون زيت نباتيه normal، وانا عندي yaourt nature. نخلط كامل les ingrédients تاعي هكا بال fouet، ولا حبيتو ديرو بيد تاعكم ديروها باليد تاعكم. هاد العجينة راهي توالم بزاف بزاف الفطائر، donc من كل انواعها، بصح انا اليوم حبيت نديرها donc بواحد النوعية. رايحين تشوفوا معايا كيفاش نكملها. راني ضفت شوية تاع فرينه، ملعقة صغيرة نتاع الملح، ونضيف هنايا ملعقة كبيرة نتاع الخل. الخل c'est محسن، voilà، محسن طبيعي. donc على بها كامل العجائن تاعكم لازم ديروا ملعقة نتاع الخل. donc ما راح que ce soit le sucré، que ce soit le salé، elle va pas changer، elle va pas dénaturer la nature ولا le goût نتاع الوصفة تاعكم. donc راني ننصح بكم كامل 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 العجائن تاعكم تزيدوا لها شوية نتاع الخل، parce que الخل هو كما قلت لكم محسن طبيعي. نزيد نلم العجينة تاعي بالفرينه كما راكم تشوفوا شوية بشوية حتى تكون عجينه تكون نوعا ما ماشي قاصحة، بصح لازم تكون شاده روحها كما راكم تشوفوا. انا باش نعجن هاد الفطائر تاعي donc ضفت عليهم معلقه كبيرة نتاع la margarine وسيت كيفاش نخدمها بها. اذا شفتوا بلي العجينة تاعكم مخصوصة فرينه، il faut pas hésiter à lui rajouter، parce que مازال رايحين نعجنوها ب la margarine هذيك، وكي نعجنوها ب la margarine رايحة تمدلها donc العجينة تاعنا كي تطيب رايحة تجي vraiment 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 طرية. donc surtout الاولاد والاطفال donc رايحين يهبلوا على هاد الوصفة. انا ولادي حبوها وهما اللي كلاوهم كامل. نخليكم هنايا مع الصورة باش تشوفوا كيفاش كملت العجينة تاعي. هنا كيما راكم تشوفوا donc العجينة تاعنا راهي تلاصق شوية، donc نبداو donc نكملوا نعجنوا فيها حتى نخلص ما تلاصقش كامل. و pour accompagner les salés تاعي donc حبيت ندير هاد الوصفة الرائعة بال chou-fleur. donc كما راكم تشوفوا هنا عندي une tête de chou-fleur donc assez petite، طيبتها كامل في الماء، بصح حبيت نحي لها الماء تاعها كامل، donc عصرتها مليح مليح، ضفت عليها ربع تاع صدر تاع الدجاجه، deux œufs، des épices، شوية تاع حشيش مقطفه، وعندي à peu près 2 à 3 cuillères نتاع la chapelure. واش ندير؟ donc نخلط مليح مليح. donc ما ننساوش الثوم، donc لازم نديرو لها الثوم، واللي تحب الكرافس donc دير شوية تاع الحشيش هذيك تاع الكرافس وتقطعو مليح مليح، donc تقطعو صغير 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 صغير، donc يمد بنه لهاد الطبق نتاعنا. alors كي نجمع هاد la farce كامل، donc نجي باش نكورهم ونطيبوهم في مقلة، donc لازم تكون سخونة، نضيف عليها الزيت ونكملو نطيبوهم. انا هنايا dans un petit faitout درت صلصه تاع طماطم، درت une tomate سكرفجتها، ضفت عليها شوية تاع ما زيت زيتون وملح، وضفت عليها تانيك ملعقة كبيرة نتاع la tomate concentrée. donc كي تقليو هاد les boules نتاع شوفلور و le blanc poulet، سيو كيفاش ديروا مقلة اللي ما تلصقش. donc انا هذه كانت تلصق لي شويه، بصح نتوما ما ديروش كيما هنايا. donc voilà، سيو كيفاش تبدلوها donc وديروا حاجة اللي ما تلصقش. نطيبوهم كامل ونجيو باش نشوفوا كيفاش نديروهم في ال four باش يطيبوا. انا في un moule qui va au four، donc جيت ودرت كامل les boules تاوعي. دركا رايحة نسقيهم كامل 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 بهاد la sauce tomate اللي درتها. donc شوفوا، donc راهي assez liquide، بصح معليش، donc كي تدخلوا لل four donc رايحة les boules تاوعنا donc رايحة تتشمخ بكامل هاد la sauce tomate ويجي الذوق تاعها اكثر من رائع. انا نديرو لها le maximum، واذا شفنا بلي مازال ما طابت شوية donc انا هنا راني نزيد شوية تاع في الملح، donc كانت مسوسه شوية donc زدت شوية تاع ملح ودرتها لل four. هنا للحشو نتاع les salés تاعنا، donc la deuxième partie تاع le blanc de poulet تاعي، donc ضفت عليها فلفله مقطعه، شوية تاع بصل، شوية تاع ثوم، وشوية تاع طماطم، نضيف عليه زيت زيتون و les épices تاعنا، نخليهم يطيبوا. donc كما راكم تشوفوا في هذه الوصفة عندي un demi blanc de poulet وطيبت به زوج حاجات. هنا la pâte راهي bien bien levée. واش ندير؟ donc نخرجها ونسيي كيفاش نديرها حفينات، donc صغار des petites boules، وانتم كيما حبيتو. donc هنايا شكلوا les salés تاعكم كيما حبيتو، بصح انا حبيت نديرهم على شكل مطويه، donc نسي كيفاش نطويهم ونطيبهم على مقلة. رايحين تشوفوا الطريقة دوكا. نكمل كامل la quantité تاعي. وهنا الحشو بعد ما طاب انا ضفت عليه شوية تاع le maïs كما راكم تشوفوا، donc il est très très chaud، بصح معليش. نبداو نشكلو في les salés تاعنا. واش ندير؟ donc نحكم في la première boule اللي درتها ونسيي كيفاش نبسطها مليح مليح. donc كي نبسطو العجينة تاعنا donc لازم تكون مبسطة مليح مليح. والحشوه كيما نقول لكم دائما donc اختياري selon الجدول الموجود، donc d'après ce que vous avez à la maison. تقدروا برك ديروها بالبصل والطوماطيش وصلاة النبي، donc c'est pas obligé. المقله وين رايحة ندير الفطائر تاعي باش يطيبوا لازم تكون سخونة، donc انا درتها تسخن ونسيو كيفاش نطيبوا الفطائر نتاعنا. تبعوني برك في الخطوات كيفاش رايحة ندير. donc هنا المقله راهي سخونة، donc نسيي كيفاش نحركها، وكي نشوف بلي les bubbles هادي بداو يبانو donc نقلبها. شوفوا العجينة تاعنا on dirait du pain pita. نحشيها، ندير عليها فروماج، نطويها ونسيي كيفاش تكون طيبة des deux côtés. وهنا الطبق الاخير، donc هنا les boulettes تاوعي زدت لهم شوية تاع فروماج من l'extérieur. وهنايا les salés تاعنا donc جاو يشهيو. نقول لكم شهيتكم ان شاء الله في الجنه. نتمنى كامل تجربوا هاد الوصفات وان شاء الله كامل تنجحوا فيهم. عذروني برك على هاد الصوت parce que الصوت تاع وحده vraiment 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 مريضه، بصح مسيت كيفاش نفاديكم وان شاء الله كامل تستفادوا. ما بقى لي غير نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، الى فيديو واحد اخر ان شاء الله. au revoir حبيباتي. شوفوا يشهيو، بصحتكم.